السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من قناتكم خليك واقعي. تابعونا للأخير لمعرفة مفاجآت هذه الحلقة لأنها ستعجبكم بكل تأكيد. أتمنى أن تشتركوا في قناتنا على اليوتيوب وأن تضغطوا على زر الجرس ليصلكم جديد قناتنا. كما أتمنى أيضا أن تشاركونا في تعليقاتكم وملاحظاتكم وانتقاداتكم أيضا، ولا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وزر الإعجاب. إذن كخطوة أولى أو كفقرة أولى لهذه الحلقة سنتحدث عن رسائل إلى الجماهير المغربية التي تشجع بحرقة منتخبها الوطني. إذن كرسالة أولى، أتمنى أن تفقد الجماهير المغربية بريقها ولا تفقد حماستها لتشجيع المنتخب المغربي. نعلم أن الانتكاسات التي طالت المنتخب المغربي هي انتكاسات كثيرة، لكن كامباك ستشرق شمس هذا العالم وهذا المنتخب، وقد يرى نورا أفضل من هذا النور، وقد يصل إلى المبتغى، قد يحرز كأس عالم وكأس إفريقيا، قد يتسيد المنتخبات الإفريقية وكذلك منتخبات العالم، لكن قليلا من الصبر. نعلم أن هناك مجموعة من المشجعين الذين ليس لديهم صبر، أو أنهم لا يريدون الفوز بمجموعة من المباريات، لكن ليعلم الجميع أن هذا هو حال كرة القدم، فهناك فائزون وهناك خاسرون وهناك متعادلون وهناك متأهلون وهناك أيضا يعني من يرجع بخفي حنين. ولكن ليعلم الجميع أن في هذه الدورة لاحظنا هناك ما يسمى بالتضامن بين الجماهير الجزائرية مع المغربية مع التونسية وكذلك مع الموريتانية والمصرية. هذا جميل جدا، روح رياضية، تضامن، مرحبا بالجميع في كرة القدم. فهذه هي جماليات كرة القدم، تعطينا مفاجآت، تعطينا أيضا فرح، انتكاسات. نعم المنتخب المغربي عرف مجموعة من الانتكاسات، لكن الأسئلة التي يجب طرحها للجامعة ولكذلك وزارة الشباب والرياضة. أما بالنسبة للاعبين، فإذا كان هؤلاء اللاعبين غير يعني جاهزين، فالمدرب هو الذي يتحمل المسؤولية وليس اللاعبين. كما أيضا إذا كان هذا المدرب لا يستطيع أن يجلب لاعبين جاهزين، فإن الجميع هي التي تتحمل المسؤولية. نحن نفتخر بهذه الجماهير، نفتخر بها جيدا لأنها ساندت المنتخب المغربي في جميع ظروفه، في روسيا، في مصر، في الغابون، في مجموعة من المباريات. منتخب أو لا جماهير تريد الجديد، لكن كما قلنا هذا حال كرة القدم، فهي لا تعرف المنطق. نعم هناك كرة جميلة للمنتخب المغربي، لكن النجاعة الهجومية هي التي خانته، اللياقة البدنية أيضا في بعض المباريات. لذا نتوجس خيرا مستقبلا. نحب بلدنا، نحب المغرب، نحب كرة القدم، نحب جميع اللاعبين وكذلك جميع يعني الدول العربية المشاركة. نتمنى لها مسيرة موفقة، كما نتمنى لفريقنا ولمنتخبنا مسيرة موفقة في جميع المناسبات المقبلة. لكن يجب أن نستفيد من درس كأس إفريقيا بمصر، يجب أن نستفيد منه جيدا ونستفيد منه في جميع يعني السلبيات ديالو. يجب أن نلغي السلبيات وكذلك أن نفكر في الإيجابيات. لدينا بعض اللاعبين الشباب ويجب أن نضع ثقتنا فيهم، كذلك يجب أن نشكر جميع. نعم نعلم أن هذا يعني الجماهير المغربية تتحفون بمجموعة من تيفو للجماهير الرجاء وكذلك الوداد الحسنية إلى غير ذلك، مجموعة من التيفوات التي رافقت المنتخب. شكرا لكم، ونتمنى أن يفرحنا هذا المنتخب في المستقبل القريب. لذا
نشكر جميع جماهير المنتخب المغربي. الآن سنمر إلى رسائل إلى الجامعة المغربية لكرة القدم التي تتحمل مسؤولية مشتركة مع المدرب. نعم، الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم قامت بمجموعة من الأمور التي لا يجب القيام بها، وقامت أيضا لديها إيجابيات ولديها سلبيات. فبعد قدوم هذا السيد اللي هو فوزي القجع، الذي قام بمجموعة من الأمور وكاب المنتخب، لكن نعاتبه على مجموعة من الأمور التي سنراها في هذه الحلقة. نشكرك جزيل الشكر نشكرك جزيل الشكر على مجموعة من الأمور والإيجابيات التي قدمتها للجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، لكن لاحظوا جيدا مجموعة من الأندية التي توجد في البطولة الوطنية ولا لاعب أو لاعبين أو لا 3 لاعبين فقط في المنتخب الوطني ولا يشاركون باستمرارية. يوجد لاعبون متميزون في الرجاء، في الوداد، في الحسنية، في المغرب الفاسي، في الكوكب المراكشي، في الفتح، لكن أين هم هؤلاء اللاعبون؟ ألا نستثمر في هؤلاء اللاعبين؟ إذن القجع سيدي القجع، سؤال يطرح: ما فائدة البطولة الوطنية إذا لم تقدم لنا لاعبين يشاركون في المنتخب الأول وكذلك في المنتخب الأولمبي وفي المنتخب أقل من 17 سنة؟ ما فائدة هذه البطولة إذا كان هناك هداف لهذه البطولة ولا يشارك مع المنتخب الأول؟ ما فائدة هذه البطولة إذا كانت مجموعة من الفرق تشارك في يعني في العصبة الإفريقية وكذلك في الكأس الإفريقي وفي السوبر الإفريقي، ومع ذلك لا يشارك لاعبها في الفريق الأول؟ إذن أسئلة للسيد القجع الذي وضع للزكي يعني نهاية مسيرته. ونعلم أن الزكي كان يوسع قاعدة المنتخب الوطني المغربي من أجل بناء منتخب قوي، وجاء بمدرب فرنسي هيرفي رونار. نعم، لكل مدرب فلسفته، لكل مدرب إيجابيته وسلبيته، ولكن لماذا لا يجب الإبقاء بإطار وطني ونعطيه جميع الصلاحيات؟ وسنرى أن هذا الناخب سيعطينا ما لا يعطينا الأجنبي. نعم، بدو الزكي وكذلك فاخر وكذلك طوسي، فتحي جمال، مجموعة من الناخبين الوطنيين، لكن لا نرى صلاحيات لهؤلاء اللاعبين ولا يعني مميزات أو لا امتيازات لهؤلاء اللاعبين للقيام بمهامهم. إذن يجب التفكير في هذا المشكل. لماذا دائما هناك ناخب أجنبي؟ لماذا لا نفكر في الناخبين الوطنيين الذين يحملون هم المغرب؟ فكما لاحظوا جيدا مجموعة من المدربين في هذه الصورة من 1959 إلى الآن. نلاحظ أن المدربين المغاربة لا يحصلون على مدة كبيرة، على مدة تدريب للمنتخب مدة طويلة، بينما الأجانب يحصلون على مدة طويلة كهنري ميشيل وكذلك هنري كاسبيرزاك، جيريت، وأيضا هيرفي رونار الذي لم يقدم شيئا، دائما يكتفي فقط باللاعبين الجاهزين والذين تمرسوا معه لفترة 3 سنوات. أين الجديد؟ أين اللاعبين الجدد؟ أين تكوين لهؤلاء اللاعبين؟ أين يعني التشبيب في المنتخب الوطني المغربي؟ كما نلاحظ بأن هناك لاعبين يستحقون تمثيل المنتخب المغربي ولكن لا يتم المناداة عليهم كياجور، كحمد الله. لماذا لم يتدخل فوزي القجع لحل مشكلة حمد الله؟ لماذا لم يتدخل هيرفي رونار لحل مشكلة حمد الله مع المنتخب؟ لماذا لم يتم استدعاء مجموعة من المهاجمين كما فعل بالماضي مع المنتخب الجزائري؟ فقد استدعى 60 لاعبا من أجل اختيار الجاهز. لماذا نستدعي لاعبين مصابين ولا يتم المناداة على اللاعبين الجاهزين الذين مارسوا في إفريقيا ومثلوا فرقهم في الدوريات الإفريقية بامتياز؟ لماذا يتم المناداة على ناخب أجنبي ويمثله مجموعة من الأطر؟ لاحظوا جيدا مجموعة من الأطر، هناك 13 إطارا. ما فائدة هؤلاء؟
سؤال يطرح لي يعني لفوزي القجع للجامعة الوطني ولوزير الشباب. لاحظوا جيدا مجموعة من الأطر ولا نعلم ما هي فائدتها إذا لم تقدم لنا منتخبا، إذا لم تجلب لنا لاعبين جاهزين، إذا لم تقم بتقطير الشباب في المغرب. كما أيضا نتساءل عن الأكاديميات، مجموعة من الأكاديميات، أكاديمية كرة القدم بالمغرب، ولا نرى لاعبين من هذه الأكاديميات في منتخبنا ولا في منتخباتنا ولا أيضا في يعني في فروق البطولة. نلاحظ فقط تكوين وكذلك بيع هؤلاء اللاعبين للخارج أو أيضا تهميشهم كما عهدنا هذا في طاقتنا وشبابنا. لماذا لم يتم استثمار الشباب، طاقة الشباب؟ مجموعة من الأسئلة التي يجب الإجابة عنها من طرف فوزي القجع ووزير الشباب. لا نريد انتكاسات أخرى، نريد العمل ثم العمل، وكذلك يعني البحث عن المواهب في وطننا. فهناك هواة ويحملون يعني لديهم إمكانيات كبيرة، وهناك أطفال في المدارس ولديهم مجموعة من المؤهلات. فأيضا أتساءل، أين هو المنتخب المحلي؟ أين هو المنتخب الأولمبي؟ لاعبي المنتخب الأولمبي ولاعبي المنتخب المحلي وكذلك لاعبي المنتخب الأقل من 23 سنة وكذلك لاعبي المنتخب الأقل من 17 سنة وكذلك منتخب الشباب والفتيان. لم نرى هؤلاء اللاعبين بتاتا في منتخبنا الأول، ولم نرى تكوينهم، ولم نرى أيضا تتبع هؤلاء هذه الطاقات لكي تمثل المنتخب المغربي الأول أحسن تمثيل، ولا تمثل المغرب أحسن تمثيل. دائما هناك تهميش لهذه الفئات، ونرى دائما إلى المحترفين وإلى الأجانب وإلى لنكون هؤلاء الطاقات وليتم تتبعهم من فترة الشباب أو الفتيان إلى الشباب. أعتذر، فهناك أسئلة كثيرة للجامعة، لكن هناك أسئلة أيضا أو رسائل إلى لاعبي المنتخب المغربي. فكما نلاحظ هناك لاعبون يريدون أن يقدموا الأفضل، ولكن دائما ما نلاحظ هذه الانتكاسات، بكاء اللاعبين، انتكاسات كثيرة، دائما اعتذارات، لم نكن نتوقع هذه النتيجة، دائما هذه هي مبررات. نعم، هناك من يستحقون التصفيق، وهناك من يستحقون فقط يعني لا يتم التصفيق عليهم، وكذلك يجب إبعادهم عن المنتخب حتى يكونوا جاهزين. إذن لماذا أيها اللاعبون تريدون دائما رؤية هذه المناظر، البكاء، الانتكاسات؟ يعني لا أعرف كيف أعبر عن هذه الظروف. دائما حزن أو لا دائما دموع كما قال حمادة هلال، دائما دموع. ولكن بالرغم من ذلك، لماذا لا تفكرون في مثل هذه المواقف؟ فرحة عارمة، يعني أن تحملوا الأفضل للجماهير المغربية التي تشجعكم بكل حرقة. لماذا لا تفكرون في حمل التتويج والعمل على ذلك؟ لماذا دائما تستصغرون الفرق الصغيرة؟ لماذا لا تلعبون بجدية كما يفعل باقي الفرق الإفريقية وكذلك العالمية؟ لماذا لدينا فقط شهر في الكأس الإفريقية وكذلك في كأس العالم؟ لماذا لا نفكر مليا وجديا ونتدرب بروح وطنية من أجل إسعاد الشعب المغربي وكذلك الجماهير المغربية التي تساندكم في كل بقاع العالم؟ نعم، لدينا مجموعة من الأسئلة للاعبين. إذن هذه ننتقل إلى ما ينتظر المنتخب التونسي والجزائري في دور الربع. فبعد حلم عربي
يعني بعيد المنال كما قلنا في الحلقات السابقة. يعني كنا نتمنى هذه المقابلات في دور نصف النهائي، لكن بعد خروج المنتخب المغربي وكذلك المنتخب المصري بقي الأمل على المنتخبين الجزائري والتونسي، ونتمنى لهما مسيرة موفقة ويعني مجموعة من الإنجازات المهمة. كما نلاحظ فإن المنتخب التونسي سيواجه المنتخب الملغاشي مدغشقر، فهذه المقابلة مقابلة فخ. فالمنتخب الملغاشي منتخب يتكتل ولديه أيضا حس هجومي، والمنتخب التونسي لحد الآن لم يقدم أي يعني تكتيكا، ولكن فقط أنه صعد بحظوظه. هل سيفعل المنتخب التونسي كما فعل المنتخب البرتغالي وفاز باللقب رغم احتلاله يعني الثالث ورغم يعني مبارياته الضعيفة؟ إذا بالنسبة للمنتخب الجزائري حذاري من المنتخب الإيفواري أو لا الكوت ديفوار أو لا ساحل العاج، لأن المنتخب الجزائري لديه بعض نقاط ضعف في الدفاع، خصوصا في الظهير الأيمن والظهير الأيسر، الذين يصعدان إلى الهجوم بمساندة هجومية، لكن ينسون يعني ما يسمى بالتغطية الدفاعية. إذا هل يمكن أن تحصل هذه المفاجأة؟ لاحظوا المفاجأة التي قد تحصل. نتمنى أن تحصل هذه المفاجأة وأن نفرح من قلبنا رغم خروج المنتخب المغربي والمنتخب المصري، لكن قد يصعد المنتخب التونسي والمنتخب الجزائري إلى النهائي، وقد نرى نهائيا عربيا. نتمنى ذلك، ونتمنى للمنتخبين يعني الفوز في جميع المباريات، وأن يتوج أحدهما بكأس إفريقيا للأمم. إذن إخواني المشاهدين، انتهت حلقتنا لهذا اليوم، وأتمنى أن تنال إعجابكم، كما أتمنى أن تشاركونا وأن تضغطوا على زر الجرس ليصلكم جديد قناتنا، وكذلك نتمنى أن تضغطوا على زر الإعجاب. طابت أوقاتكم مع قناتكم خليك واقعي، وإلى اللقاء.